من كم يوم نزلت لعبة ايج اوف امباير موبايل على جوجل بلاي واب ستور، فقلت لحالي ليش لحتى ما اجرب هي اللعبة، وبالفعل نزلت اللعبة لحتى اشوف شو هي لعبة ايج اوف امباير موبايل. اليوم رح احكي لكم عن تجربتي داخل اللعبة هاي، وهلا خليكم مع الفيديو. السلام عليكم طبعا، كرشات تكونوا بخير. اليوم جبت لكم فيديو جديد لموضوعنا عن لعبه ايج اوف امباير موبايل، ومثل ما قلت لكم بهذا الفيديو رح احكي لكم عن تجربتي داخل لعبه ايج اوف امباير موبايل. لكن قبل ما نبدا الفيديو لا تنسوا زر اللايك وتعليقات تحفيزيه، واللي لم يشترك بالقناه يشترك بالقناه ويفعل زر الجرس لحتى يصلوا اشعار بكل فيديو جديد، وراح يكون رابط تحميل اللعبه بالوصف وباول تعليق اذا حبيت تجرب هي اللعبه. اول شيء، شو هي لعبه ايج اوف امباير موبايل؟ هي لعبه استراتيجيه من تطوير شركه مايكروسوفت ووردز ايج وكمان تيم استوديو جروب. صدرت هي اللعبة من 10 أيام تقريبا، وأحد أهم ميزات هي اللعبة إنها تدعم الجرافيكس عالي الدقة بشكل كبير جدا. هلا ممكن يجي شخص يسألني إنه يمكن أنا بالغت؟ لا، فعليا أنا ما بالغت. ليش؟ لأنه الجرافيكس داخل هي اللعبة يعتبر متقدم جدا. كيف يعني الجرافيكس متقدم جدا؟ إذا لاحظتوا فيكم تلاحظوا تفاصيل القلعة الصغيرة جدا. تمام، اذا عملتوا مثلا زوم ان او زوم اوت او تنقلتوا داخل القلعه راح تلاحظوا التفاصيل للمباني، حتى اذا تنقلتوا بالخريطه راح تلاحظوا هذا الشيء. على سبيل المثال راح اتنقل انا داخل تحالفي، هذا هو تحالفي، واذا ملاحظين اذا عملت انا زوم راح اشوف كل تفاصيل القلعه، حتى لما انا ادخل لقلعتي فيني الاحظ كل تفاصيل القلعه، حتى اصغر التفاصيل انا فيني اشوفها. ففعليا الجرافيكس تقدمه هي اللعبه يعتبر مميز جدا. الجرافيكس بتضمن الحضارات، في عده حضارات موجودين داخل اللعبه، وهذا الجرافيكس بيختلف من حضاره لحضاره. على سبيل المثال هي الحضاره البيزنطيه، اذا قلبنا مثلا للحضاره الفرنسيه راح نشوف دقه التفاصيل اللي بيقدمها الجرافيكس، حتى ضوء الشمس الموجود داخل اللعبه، الظلال، الغيوم وما الى ذلك. نروح مثلا على الحضاره المصريه، تمام، هي الحضاره حضاره الفراعنه، شايفين التفاصيل اللي بتقدمها داخل اللعبه. خلينا نروح مثلا على الحضاره اليابانيه، هي الحضاره اليابانيه. مثل ما قلت لكم يعني ما في داعي لحتى انا اوصف الجرافيكس اللي بتقدمه هي اللعبه، فيكم انتم تشاهدوا داخل الفيديو. والجرافيكس بتضمن القوات والابطال. على سبيل المثال راح ادخل للابطال اللي عندي، تمام، هي البطله اللي هي جان دارك. ببعض الالعاب ما راح تشوف انت هي الدقه اللي عم تقدمها هي اللعبه. روح مثلا لهذا البطل اللي هو هارالد الثالث، فينا نعمل زوم مثلا، او اللعبه لحالها عملت زوم، فينا نشوف تفاصيل البطل. شايفين هاي البطله جوزفين، وكمان فينا نشوف تفاصيل الرسوم داخل اللعبه. غير موضوع الجرافيكس انه اللعبه بتحتوي على ابطال مشهورين على مر العصور، يعني على سبيل المثال عندنا جان دارك، كمان عندنا كيلوباترا، كمان في عندنا هارد الثالث اللي شفتوه قبل شوي، في عندنا هي البطله دياو تشان. يمكن هدول مشهورين، يعني هذا البطل، هي البطله ممكن مشهوره بالحضاره الصينيه، وهذا كمان اظن مشهور بالحضاره الصينيه او اليابانيه اللي هو. فعندنا كثير ابطال موجودين داخل اللعبه، واظن انه كلهم مشهورين على مر العصور، ان ما كان كلهم بيكون اغلبهم مشهورين. قديش في ابطال هون، في عدد ابطال اسطوريين يعتبر كبير نسبيا. في نقطه تعتبر مميزه داخل اللعبه، اذا الشخص مثلا، اذا انت مليت من اللعب الجماعي اللي هو انه انت تطلع للخريطه تقاتل مع حلفائك او تهجم مع لاعبين ثانيين، هاي اللعبه بتقدم مود تاني اللعب اللي هو اللعب الفردي. كيف اللعب الفردي؟ على سبيل المثال انت فيك تطور قلعتك، وهذا الشيء متعارف عليه، ترتب المباني، اي مبنى بدك اياه تقريبا، مو كل المباني انت فيك ترتبه، تمام. يعني على سبيل المثال هذا المنزل ما بدي اياه هون، انا بدي اياه على سبيل المثال هون جنب المنزل هذا، تمام. انا بدي ارتب القلعه مبدئيا لحتى لما ادخل القلعه اشوف انه القلعه مرتبه، تمام. اغلب المباني انا فيني احركها، تمام، الا المباني الرئيسيه. على سبيل المثال مركز البلده انا ما فيني احرك مركز البلده، لكن في كثير مباني انا فيني احركها وارتبها على كيفي. ممكن بعد ما ارتب القلعه اروح مثلا ادرب شويه قوات، اطور القوات. يعني اذا انا عندي مثلا تي 1 وصار عندي بعدها تي 2، فانا فيني ارقي التي 1 اللي عندي لتي 2، وهي تعتبر ميزه اللي هو انت لما تتطور ما في داعي لحتى القوات القديمه اللي عندك انه خلاص تحطها على الزي او تعمل لها تسريح، لا انت بتطور القوات القديمه، وهي تعتبر ميزه داخل اللعبه. ممكن كمان يكون عندك بطاقات للاستدعاء، بحيث انه انت تدخل للحانه وتحط تجنيد وتستدعي ابطال جدد. ممكن يجي على بالك تصيد سمك، هي اللعبه ما بتقول لك لا، بتقول لك بدك تصيد سمك، بكل بساطه بتروح عند القارب هون وبتبدا بصيد السمك. هو فعليا لك محاولات محدوده اللي هي 3 مرات باليوم، لكن مع ذلك هي اللعبه كمان فيها صيد سمك. ما بعرف ليش حاطين صيد سمك، انه لما عم يصمموا اللعبه شو اجى على بالهم يحطوا بلعبه استراتيجيه صيد سمك؟ انا ما عندي فكره، لكن انه هي اضافه بسيطه للعب الفردي. ممكن انك ساويت الشغلات اللي انا قلت عليهم، فبكل بساطه بتروح بتقاتل برابره. بدي مثلا على سبيل المثال انا قاتل بربري ليفل 9، فبحط بحث، بحط له هجوم، بختار القوات اللي بدي اياها وبحط نشر، تمام. فانا هلا ببدا بقتال البرابره. طيب على سبيل المثال انك جربت كل هدول
مليت منهم شوي بدك شيء جديد، بكل بساطة بتروح لهون، بتروح للبعثة الاستكشافية. بهي البعثة الاستكشافية في مود مميز جدا جدا، تمام، اللي هو الناجي من ساحة المعركة. هذا المود بيكون عندك مثل لعبة تانية داخل اللعبة الاستراتيجية. كيف يعني لعبة تانية؟ في مراحل مبدئيا لما انت تجتاز المراحل تزداد الجوائز، وكمان انت بتزود الموارد اللي بتاخذها بشكل مجاني كل ساعة. طيب هي المراحل فعليا هي قصة لحالها، يعني هذا المود من اللعبة هذا قصة لحاله. ليش؟ لأنه هي لعبة تانية داخل هي اللعبة. بيكون انت عندك البطل، أي بطل فيك تختاره. بكل بساطة انت فيك مثلا تروح للمراحل هون، تختار البطل اللي بدك اياه، تبدل مثلا انا ما بدي هي البطلة، بحط تحديد البطل، تمام، وبختار البطل اللي بدي اياه لحتى يدخل للمراحل هي، تمام. ولما انا اطور البطل بتزيد الصحه والهجوم وسرعه الحركه. لكن هذا المود بيعطيك تجربه مميزه جدا. راح ادخل شيء بسيط جدا لحتى اورجيكم انا شو عم احكي بالضبط. هي البطله اللي هي تمام، انا هون عندي انه انا اصمد لمده 12 دقيقه، فانا بكل بساطه بحرك البطل للجهات اللي بدي اياها. لكن مو هون النقطه، انا في عندي انه اصمد 12 دقيقه من الوحوش اللي راح تضل تجي، تمام. ولما انا اجمع هي الخانه الموجوده فوق، انا فيني اختار القدرات اللي بدي اياها، وكل قدره لها ميزات مختلفه عن القدره الثانيه، تمام. فموضوع المراحل هي او المود هذا من اللعبه يعتبر بده فيديو لحال، تمام. فما بدي اطول بهذا المود لانه مثل ما قلت لكم لو بدي اشرح عن هذا المود فراح اخذ وقت. هي شرحت لكم عن اللعب الفردي. اما اللعب الجماعي بتضمن المعارك والحشود وما الى ذلك. من المهم جدا داخل اللعبه انه انت تختار الابطال الصحيحه مع بعض. كيف يعني تختار الابطال الصحيحه؟ على سبيل المثال في عندنا جان دارك. جان دارك هي من الحضاره هي، تمام، وكمان من الابطال اللي بتدعم من الرماحين. فانت يفضل لما انت تعمل تشكيله مع هي البطله تحط بطل من نفس الحضاره وكمان بيدعم نفس النوع من القوات. طيب راح اشرح لكم عن الخريطه لحتى تعرفوا انا شو عم احكي. على سبيل المثال انا بدي اقاتل برابره، او مثلا بدي اهجم على قلعه، تمام، هي قتال برابره. فانا عم هاجم برابره اللي هي مثل المشاة. انا راح ادخل للاعدادات تبع التشكيله هي. في عندي البطل الاولى اللي هي جوزفين، فانا بدي بطل يكون من نفس الحضاره واللي هي الحضاره، تمام، وكمان يكون من نفس النوع. هلا جوزفين اللي هي رومات، تمام، رومات مع مشاة. فانا يفضل انه يكون البطل اللي معه او البطل اللي معه يكون كمان من نفس الحضاره ويكون رومات وممكن كمان مشاة. فلما انا اختار ابطال من نفس النوع فهذا الشيء رح يزيد النسب، تمام. مثلا على سبيل المثال انا شلت هذا البطل حطيت كيلوباترا لنفترض، شايفين زاد. ليش زاد؟ لانه بكل بساطه هدول البطلتين بدعموا المشاة، تمام. فهون زاد 30%. لو انا مثلا شلت كيلوباترا فرجعنا ل 10%. اخترت مثلا هذا البطل اللي هو ليفل 1. ليش زاد؟ لانه بكل بساطه بنفس الحضاره وبيدعموا نفس النوع من القوات. فهذا الشيء مهم جدا. لما الشخص يوصل لليفل قلعة 17 فرح يصير عنده 3 انواع من الابطال لحتى يحطها للتشكيله. فلما انت تحط 3 ابطال من نوع واحد وبيدعموا نوع واحد فهذا الشيء كمان رح يزيد النسب. فمهم جدا انت تعرف الابطال اللي عم تختارها، تمام، وتطور الابطال اللي انت عم تختارها. طيب انا حط انه تمام. هلا انه تختار كمان نوع القوات مهم جدا. يعني على سبيل المثال انا فيني اختار رماحين، هون صفر لانه ما في ولا بطل من هون بدعم الرماحين. لو اخترت انا مثلا رومات، هي البطله بتدعم الرومات فاعطوني 10%. اما السيافين ففي عندي البطل والبطله هدول بدعموا السيافين، فلو حطيت سيافين 30%. لو عندي بطل ثالث كمان رح تزيد النسب بشكل اكبر. فمهم جدا انت تعرف تختار الابطال والقوات المناسبين. وكمان لما انت عم تختار الابطال على سبيل المثال جان دارك، مو بس انه انت يكون عندك البطله وتطور له نجوم المستوى، لا، في عندنا هدول المهارات. هدول المهارات كمان انت فيك تطورهم. غير هدول المهارات اللي فيك تطورهم فيك تدخل للمواهب البطل. هي مواهب البطله جان دارك، فانت بتدخل لهون وبدك توزع النقاط بشكل صحيح. ما راح يكون في فرق كبير بتوزيع النقاط، لكن ممكن يعمل فرق داخل المعارك اللي بتكون متقاربه. اما بخصوص اللعبه التعاوني داخل اللعبه، فاول شيء انت فيك تناقش الاستراتيجيات الموجوده داخل اللعبه مع اصدقائك داخل التحالف. بكل بساطه بتروح لشات التحالف، وهون انت فيك تتناقش مع اعضاء التحالف اللي معك. طيب خلصنا من اول موضوع. لما انت وتحالفك تشتغلوا على موضوع التقنيات فهذا الشيء رح يساعدكم. كيف رح يساعدكم؟ انه رح يزيد النسب الهجوميه والدفاعيه والنسب اللي بتتعلق بالاقتصاد وغيره. فمهم انه انت تختار تحالف مناسب ويكون كمان التحالف نشيط لحتى انتم تطوروا تقنيات التحالف بشكل اسرع. غير هيك انتم فيكم تتساعدوا بالمعارك. يعني على سبيل المثال في شخص هجم عليك وبدك تهجم عليه، بكل بساطه انت فيك تحشد مع اعضاء تحالفك، وهذا الشيء يعتبر كمان مهم. رح يكون هدفكم الرئيسي كتحالف انه انتم تحتلوا هي المدينه. هدف كل تحالف داخل أي مملكة إنه يحتل المدينة اللي بالنص. هذا هو أهم مبنى بكل المملكة.
فمن بدايتك باللعبة انت وتحالفك يفضل انه انتم تتطوروا باسرع شكل ممكن، لحتى لما هي المدينة تكون متاحة للاحتلال يكون تحالفك جاهز لحتى يحتل هي المدينة. ومثل ما قلت لكم لعبة ايج اوف امباير موبايل متاحة اذا بدكم تحملوها من جوجل بلاي او اب ستور، راح يكون روابطها بالوصف وباول تعليق. ننتقل عن تجربتي داخل اللعبة. لما انا بديت اللعبة كانت بداية اللعبة عبارة عن قصة، مو لما انا دخلت طورت انه كم مبنى بمساعدة اللعبة بعدين اللعبة انه تركتني مع القلعة، لا، اللعبة مشيت معي خطوة بخطوة. كيف يعني أول ما دخلت اللعبة كان في قصة اللي هي إنه أنا ليش بدي أطور هاي القلعة. تمام، أنا كان عندي بس جيش صغير وكان عندي بس جوزفين، فجوزفين بتروي قصة بطريقة معينة. أنا حاليا ما راح أقول لكم شو هي القصة مشان اللي بده يجرب اللعبة يعرف شو هي القصة بالضبط، بحيث ما أحرق عليه القصة بأول اللعبة. فلما دخلت للعبة بديت القصة مع جوزفين، وكان جوزفين عم تروي القصة كيف نحن قتلنا البرابرة وما إلى ذلك، وليش نحن اخترنا هاي القلعة بالذات. بعد ما خلصت القصة كان في هون إنجازات اللي هي طريق، تمام، في عدة فصول، كل فصل بيحتوي عدة مهام. فلما أنت تختم هي المهام تختم فصل، لما أنت تختم فصل تنتقل على الفصل اللي بعده، وكل فصل داخل اللعبة بيكون تحت مسمى. يعني على سبيل المثال فصل من الفصول يمكن كان اسمه اللي هو تدريب القوات أو بناء الجيش أو ما إلى ذلك. كان المهام اللي فيه انه انا اطور الجيش اللي عندي واطور القوات اللي عندي. ولحد الان في مهام، حتى لما انت تختم الفصول راح يطلع لك كثير مهام داخل اللعبه، لكن في عندك اول ما تبدا اللعبه عده فصول لحتى انت تختمها. فما بدي اطول عليكم الفيديو اكثر من هيك، مثل ما قلت لكم روابط تحميل اللعبه بالوصف باول تعليق، انزلوا حملوا اللعبه وجربوها، ما لكم خسرانين شيء. كان معكم مؤمن قناه جيمز مؤمن، تحياتي.